تطبون علي. قسمه قسمه ونصي. كم كم؟ كم؟ يابا وداعة العباس الفاضل هذا شوفه هو كبير كله من عنده. اي ادري بيه ادري. انا لحد الثرثه. ثرثر قل له امه هاي شوفه شو قلت ايش قل له زلمة يقول له بيت بحد. صديت تكذب حكيته ترى. العباس ابو فاضل سلم عليك والله العظيم. يمه. مو حق الحسين ابو عبد الله. والزلمه راح يجيب وحيد ويجيب عليك ساده. يمه. ها. اخذي اخذي بيت بحد. شو وش ما بيها شيء. ايه شنو ما بيها شيء؟ قسمه قسمه ونصي. هذا خير من الله. قال هالمرة كبيرة. شنو هالزلمة جايبة بابا علي بالبيت؟ يقول اسوي لها عملية بيره ما كافي يقولون. كافي عملية. العباس ايش يقول له؟ بالعباس يقول له بيت بحد. عباس.